عنده صحابه يزيد يجيبهم لنا. Cheikh أنا, ce qui m'a pas plu في l'USM, c'est pas les entraîneurs, c'est surtout les chefs matériels ou l'environnement malsain qui a tourné حتى وصلوا. سمعت بلي il y a eu des attouchements في les jeunes. سمعتها. En plus, يمشوا حتى بشار aller-retour, ils prennent un petit repas ومخلص من عند ال président تاع la Saoura. C'est grave. بز يروح بالجوع ويبات ويفوت الماتش يولي avec un seul repas. هذا crime, c'est un crime. عيب عيب، انا قلت لك عيب، انا قلت لك عيب. ولا il faut تاني penser اللي يجيب la tenue ويجيب لا طلعوا ال niveau، طلعوا ال niveau في كل رحله. يا سي يحيى، نقول لك حاجه، ال problème هل l'équipe عندها كاع matériel، كاع matériel، n'a pas de magasin. لو واحد يطيش كابل على ظهره عنده tenue واحده يدور بها تاع junior، عنده tenue وتقول حاكم واحد واش راه حاكم هذا على ظهره ويدور. Un club اللي عنده magasin يجي signer la décharge تاع l'équipement تاع les matchs، يهز يخرج يعاود يجي يحاسب. C'est هذو les détails. 4 فيفري الشيخ كبير هو قدو يبنوا فيه الكافيتيريا، le tout autour. هذاك الحيط هذاك l'extérieur برا هذاك حقه قاعد يتهدم والاخرين يولوا قاعدين magasin، يولوا ينداروا فيه كلشي كلشي. ستار كيما هذاك الخوا يبان. ولو كان يوقعوا les accidents الشيخ ولا كان يطيحوا كيما صرا في الساجري، بعدا au moins يلاقوا دوك الحوانيت اللي يديروهم، les locaux اللي يديروهم، بعدا يلاقوا على les chutes خاويين، يبان le vide, le vide. احنا على بالك فاتيتو جيت. سي انت راح تدخل لنا في ال milieu تاع المافيا du béton، يعني نروحوا للبيتون، نهضروا على ال béton. Les stades تاعنا كلنا عندنا هذيك l'orgueil تاع l'Algérie، stade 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 5 juillet وما ادراك ما 5 juillet، stade c'est du béton. تشوف حاجه اللي تروح تشرب القهوه تقعد béton، كلش béton، les stades كامل béton. تقول لي نوصلوا لدرجه هذه، قلت لك Dieu merci, Dieu merci كنا اولي اللي راهو قريب بزاف le club، قريب ال mouvement sportif، يعرف qu'est-ce que c'est un stade، ولا يتحير على le petit détail تاع ستاد. جوك ديال tribune officielle, elle doit porter son nom. في tribune officielle يقول لك واحد قرعه هذيك تاع البلاستيك، c'est pas normal. Tribune officielle des dirigeants يديو 47 invitations. ايش يا مش 47، 47، 50 invitations، اعطيني 12، اعطيني. C'est un club اللي نمشيو بشويه، ما نتحسدوش كي رانا حاكمين سياحي. والله ما يحسدنا واحد، والله غير قلنا يا ربي وحسن العون على ما كان. Y a beaucoup de travail à faire. انا بالسياسه بربي ان شاء الله يلحقنا رب العالمين، وانا على الاقل نعطي الصوره محترمه للملك بربي ان شاء الله. سي سرار، اخر سؤال، اخر سؤال. ربما نعرفوا باللي الاحتراف هو الاستثمار في اللاعب، ونعرفوا باللي سرار لما كان يترأس الفريق تاع وفاق سطيف كان يستخدم لاعبين باثمان يعني ما نقولوش صغيره بزاف، ومن بعد من يدخلوا في سوق التحويلات يصبحوا يعني شكلة بعض اللاعبين ما نذكرش اسمائهم. الفكره هذه غادي يجيبها بالعباس، خاصة هذوك اللاعبين franco-algériens. Quand je fais une folie sur un joueur، انا ديما كي ندير هبال في joueur ندير له حساب، قال est-ce que ce joueur عاد عنده ال niveau تاع البطوله الجزائريه، والله ما يدي 100 مليون من عندي. Mais quand je sais نشم بلي هذا il est transférable فوق المستوى تاع البطوله، ندير فيه الهبال parce que économiquement راح يرجع دراهمي et plus. Je fais des folies sur الى المرحله اللي درك مرحله عندنا زوج جوارات transférables في الجزائر، زوج l'Algérie كامل، championnat local، عندنا شافاي وعندنا le jeune تاع اللي اسمه ثاني. فرحات فرحات. اللهم صل على un degré moins بالعمريه ونقص وراه joueur اللي منين تجيب؟ لازم تجيب centre. Le vivier تاع بلعباس c'est un نهضرو سوق، c'est un marché vierge. كاين حشو. بلعباس ça fait des années, des années اللي ما خدموش بالولاد، ما قاموش بهم. Les cadres جيب برك العب قصر جيبينو الشمه زري راني شايف السوق 6 شهور راني شفت العجب. واش تقول لي انا راني وليت عباسي اكثر منك يا يحيى، على بالك كلشي. بصح انت تتعامل مع هذه النقطة هذه، تتعامل مع يعني انا طهارة، ما تكسرش راسك على بالي يوصلوا طهارة. لا، تتعامل مع المناجيره ولا تتعامل مع انك تشوف الفيديو؟ انا manager، انا جاني manager الوهران باش تضحك، انا تلعبوا معنا بسيبو، قلت انا ويحيى، جا قال لي الشيخ عندي هضره معاك، قلت له مرحبا oui خويا، قال لي عندي des joueurs à te proposer، قلت له انا عندي des joueurs à te proposer، بيع لي. كيف تبيع لي؟ انا jamais نخدم مع manager كيف نخدم معاه؟ انا نعيط لك ليك انت t'es un bon joueur، يقول لي يا شيخ انا وال manager تاعي جلالي، حتى ما نعيط لل manager، نقول له سي جلالي اللي هضرت مع ال joueur تاعك ماذا بك تجيبو. mais انا manager يجي لي يقول لي السلام عليكم الشيخ كاين واحد joueur نجيبو لك. انا في فرنسا ونقول لهم روحوا شوفوا لي، البارح دزيت واحد ل Troyes باش يشوف لي joueur، انا اللي دزيت. c'est manager تروح ل Troyes وقصر معاه واحد كيما يسير تقنعو باش يجيب له الباس، انا اللي بعثته هو ما يعرفوش، عطيتو ال nom prénom تاعو. بارك الله فيك على الاسئلة تاعك كتبتني يا خويا، شاري هذه شاري هذه اليوم شاري هذه دابا طلبوا بالرحيل تاعك. مين دخلت السياسة تاع franco-algérien نعرف joueur هنا في الجزائر ما يكونش 40 مليون. عندي واحد ال système بعد découvrir فتحي، بعد découvrir. شيخ خليفة يا خويا والله une question peut-être qu'elle est impertinente. Normal. لا اللي غادي نبوزيها، est-ce que par hasard درت des erreurs في ستيف؟ هاد les erreurs ما نعاودوش بالعباس. Par exemple un cas citez-nous un cas تاع اللي درتها une faute grave ولا حاجة اللي درتها في سطيف وما غاديش ديرها. انا لا je sais نعطيك un centre de formation، un centre de formation. J'ai fait un centre، انا j'ai fait un hôtel، عندي l'internat وين يرقدوا les joueurs، وانا جبت الوزير يحيى قيدوم il a financé tous les projets، ولينا نجيبوا les joueurs من نعامه، من عين البيضاء، من وهران، فورمينا pas mal de joueurs، وعندنا دوك des jeunes talents اللي راهمش من سطيف بصح عايشين تما، ياكلوا تم ويشربوا تم. Mais l'erreur اللي درتها وين هي؟ C'est pas كيما اللي راهم les catégories jeunes، ما les jeunes كانوا يلبسوا مليح et l'encadrement c'est les TSS ومنا، ما كنتش نعسهم. Je suivais pas le travail. يطلع لي هذا، يجيب لي هذا، يجيب besoin d'un arrière gauche، نموتيفيهم. انا كنت les entraîneurs jeunes نقول لهم نعطيكم مليار كي تخلص la saison كنت طلعوا les joueurs seniors valables. يقولوا لي شاو صغير 19 تقولوا لي زيدوا صبروا عامين، حوس يطلع يلعب، نعطيكم ال minimes كل تشاركوا فيها، يبدا من ال minimes cadets juniors، نعطيكم مليار خير من نروح نشري la libération تاع واحد اخر مليار. Donc c'est une erreur de stratégie. La deuxième erreur que j'ai faite à Sétif, je n'ai pas laissé derrière moi des fonds. C'est-à-dire كيما نقول لك le caractère commercial، الصبغه التجارية. خليت محل مثلا اللي يدخل دراهم، une piscine، un parc، des magasins، ما خليتهاش. Parce que j'ai pas tiré des dividendes sur l'ensemble des titres qu'on a eu. Parce que الانسان كي يدي لقب لازم يستثمر فيه. حنا طلعت بالعباس، les supporters يفرحوا، c'est bien، يغنيو l'ambiance في la ville، c'est bien. Mais حنا en tant que dirigeants نبداو نفكروا comment pouvoir tirer quelque chose pour le club. À Sétif, je ne l'ai pas fait. Donc, il est impossible de dire. Bien sûr. أنا نجريو، أنا قلنا نديرو parc aquatique نتحاسبوا عليه بإذن الله. شيخ برك هي question وحده الا بغيتي. واحدة عندنا. شيخ كريم بنزيما، خو كريم بنزيما هضرنا عليه كيفاش؟ Dans 2 jours يجي. Donc bon c'est bon، و est-ce que كريم بنزيما راح يجيب العباس ولا ما راحش يجيب؟ انا نقول لك صراحة، انا c'est une opération économique. Le joueur il joue au ballon. De toute façon, c'est pas un manchot ولا تقول un tocard ولا. C'est quelqu'un qui joue bien au ballon. Mais حنا on veut joindre l'utile à l'agréable. هذا الولد هذا كما نقولوا حنا المازوزي ويحبوا بزاف بنزيما. حنا on a voulu عصفورين بحجر. كريم. On garde le joueur qui va inviter son frère à venir. على بالك un joueur professionnel او سوق في ال déplacement تاعو سوق باش يخرج. Sauf pour les visites familiales. حنا on va exploiter هذه. Il y a son frère qui est à Belabbas, il va lui rendre service. C'est une machine. يتحيروا عليه البلاد رايح وين رايح. يعني كريم بنزيما راح يجي بالعباس؟ لا ما تباليش، انت راك تسجل. كي نقول لك راح يجي تقول لي قلت لنا راح يجي. قلت لك l'objectif cherché c'est de signer au frère de Benzema et de signer d'inviter Benzema Belabbas. بارك الله فيك. بالاخير باش نحضروا توقيع العقد بين. السيد الرئيس والاستاذ الباري. On prend des photos. ما سميش مع الدور. مش عارف المونتاج. والله اللي يزيد يدور بينا غير يهضر مع l'avocat تاعنا، nous appelle l'avocat. C'est un bon avocat. Ah, Je ne parle pas. Un très bon avocat. En présence de mon avocat. Ah oui, rien. Normalement هذا professionnalisme شيخ. الاحترافية هذه هي. عطينا الوقت. ال contrôle. صاحبي والله ما يزيدني، يخبي لي او واحد هو يزيد، ولا غير نكرهوا بعضنا غير كل سمانه نتلاقي. لا لا. امين. C'est bon, c'est bon.